السلام عليكم خويا محسن، كلشي بخير خويا؟ السلام عليكم خويا ايوب، مرحبا بكم في متجر الاخوين عند محسن. جيناكم بالجديد، اللي عنده ياكل. واللي ما عندوش ياكل اخويا. تحية خاصة لكم وكنموت عليكم. شنو جبتي لينا اخويا؟ وكنحبكم في الله. اجي تشوف معايا. مرحبا. جيناكم اخويا باتشي الكرام. اللهم شي حاجة بارك. مليحه، اسم على مسمى، الكرم والضيافه هو الاتاي والمليح. ضربنا كمية وجات كميه، اللهم بارك، وجا فيه دابا ديال نص كيلو اخويا. عرفتي بشحال؟ شحال اخويا محسن؟ اللهم بارك، 4011، يعني خمسة الاوات، شعره مليح سوبر. عرفتي بشحال؟ شحال اخويا محسن؟ الكيلو يعني فيه جوج، وكيلو ديال 200 غرام فيه خمسة. فابور عند محسن. شحال اخويا؟ ثمن خيالي، وكنحبكم في الله وكنموت عليكم. اللي عنده يشرب اتاي واللي ما عندوش يشرب اتاي. اتاي. راه الناس راه داو، اللهم بارك، وجاو داو، يعني سوبر. عرفتي بشحال؟ شحال اخويا؟ عند محسن اتاي الكرام فابور. حاجة وحده ماشي من عندي، اي محل سولوا على اتاي الكرام راه مليح، واللي يعطيني اتاي الكرام وفابور ثمن خيالي. الكيلو داير 100 درهم، لا 90 درهم حتى هي لا. بشحال اخويا؟ و85 درهم حتى هي لا. وكيلو ديال اتاي الكرام 80 درهم. الله يبارك. بياسه ديال نص كيلو كتبقى لكم ب 40 درهم، وكيلو ب 80 درهم فابور. وكنحبكم في الله وكنموت عليكم. وخمسة ديالو، اللهم بارك، خمسة من اتاي الكرام ها هو. عرفتي بشحال؟ شحال اخويا محسن؟ 80 درهم حتى هو، كيبقى لكم ب 1600 ريال. اللهم والمليح بارك. والسوبر. ومن الانسان كيبغي كرتونة جملة فيها 10 كيلو كيبقى لكم ب 75 درهم. 75 درهم. جملة ب 75 درهم اتاي الكرام. فابور. 1500 ريال ثمن ديالكم، وكنموت عليكم. اللي بغى جملة مرحبا، 75 درهم، وكنموت عليكم وكنحبكم في الله.